القسام باقية وفصائل العمل الوطني كل فصائل المقاومة موجودة. غصب عن نتنياهو هذا وقفة الأغلال شامل وكامل إن شاء الله، ولا رجع للحرب غصب عنه بإذن الله تعالى. اعتماد الغفير ولسموتريتش استقيل أحسن لك، كتاب القسام باقية غصب عن أجداده. بإذن الله نصر، بإذن الله منتصرين بإذن الله، راح نعمرها بإيدينا. شو شعورك اليوم؟ شو شعورك؟ شعور عز وفخر بإذن الله. كفو عليه! اقسم بالله شو شعورك اليوم؟ هناك كتاب القسام باقية ونتنياهو الفاشل على مزابل التاريخ، ومن غفير وسموتريتش إلى الزبالة. الله أكبر. يا يهود يعيشوا مع خيبر يا يهود، خيبر يا يهود، جيش محمد بلا يهود.